تعال بس اثبت انت عندك بقى عشان الكاميرا تجيب لنا كلنا. تعال ايوه اذا كده يلا اهو استنى انا وانت عجله اهو تحت الميه احمد اهو والله محمد صلاح انا عايز حركه الكلام يلا مع اهم حاجه ما تقفش اهم حاجه ايه ما تقفش هوب ماشي ها ايه ها انت فوق كف احسن هسيبه اهو واحد ها اثنين ها ثلاثة اهو أربعة ها عاش يلا روح على الستارت الواحدة كده اللي هناك كده من بره تعالى نجري يلا وريك الكيس بتاعك ها ربي ها عاش يا نجري علينا تحت المايه Thank you.